السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا مرض جديد وهو مرض السعال الجاف، وهو من الأمراض الصدرية. وياكم الدكتور مصطفى الحسيني من قناة الدكتور مصطفى الحسيني DRMHKBTN. نبدأ بالمرض. السعال الجاف، ما هو السعال الجاف؟ شنو السعال الجاف؟ شنو المرض؟ السعال الجاف هو ذلك الذي لا يرتبط بوجود بلغم في الحلق، وفي بعض الأحيان يقترن السعال الجاف بالإحساس بوجود تورم واحتقان أو الشعور بدغدغة في الحلق، فيبدأ المرء بمحاولة السعال للتخلص منه ولكن دون جدوى. الأسباب: قد يصاب الشخص بالسعال الجاف دون أي أعراض مرضية أخرى مرافقة، أو يصاب به أثناء تعرضه للإنفلونزا أو نزلات البرد، وقد يستمر السعال حتى بعد الشفاء من هذه الأمراض. وأهم أسبابه: أولا، وجود التهاب في الحلق، استنشاق مادة مثيرة للسعال مثل الغبار أو الدخان، الربو، حساسية الأنف أو الصدر. وهناك أسباب أقل شيوعا نذكر منها مرض الانسداد المزمن، مرض الانسداد المزمن للشعب الهوائية، ارتجاع المريء، أمراض القلب في حالات نادرة، السعال الديكي، الشاهوق، الالتهاب الرئوي. أنواع السعال: ينقسم السعال الجاف إلى 3 أنواع. هي السعال الجاف وهو يقترن بوجود عدوى فيروسية في الأنف أو الحلق، ويشعر المريض عادة في هذه الحالة أن هناك شيء ما عالق في حلقه. السعال التباحي ويقترن بالتهاب أو تورم الحنجرة، في هذه الحالة يشعر المريض عند السعال بألم في الحلق وصعوبة في التنفس. السعال الديكي ويقترن بوجود بكتيريا، في هذه الحالة يسعل المريض بشكل متواصل ويكون ذلك متبوعا بالشهيق. ينبغي استشارة الطبيب فورا في الحالات التالية: إذا كان المصاب بالسعال الجاف عمره أقل من 5 سنوات، إذا كان السعال الجاف يحتوي على مخاط أو دم، إذا ترافق السعال الجاف مع ضيق التنفس، إذا ازدادت وتيرة السعال الجاف بشكل خاص في الليل، التدخين، إذا صاحب ارتفاع درجات الحرارة، صداع مستمر أو وجود طفح جلدي أو التهاب في الأذن، في حال حصول فقدان كبير للوزن مع ألم في العضلات، إذا كان المصاب بسعال الجاف لديه ارتفاع في ضغط الدم، أو أنه يعاني أمراض القلب أو الربو أو مشكلات في المعدة، إذا كانت المرأة التي تعاني السعال حاملا أو كانت في فترة الرضاعة الطبيعية، إذ يمكن تؤثر بعض الأدوية على صحتها أو صحة طفلها. إذا أصبح لدى المصاب بالسعال حساسية من بعض الأدوية أثناء تناوله إياها. العلاج شنو؟ يمكن علاج السعال الجاف من خلال جلسات البخار، وفيها يقوم المريض باستنشاق بخار ساخن يقلل من حدة السعال، ويمكن تقليلها لدى الطبيب أو في المشفى، كما تتوفر في الصيدليات بعض أجهزة البخار التي تصلح للاستخدام في المنزل. وبعض العلاجات المنزلية التي لها خواص مهدئة للسعال: العسل وهو من أقدم العلاجات السعال الجاف، وعادة ما تحتوي عليه كل الأدوية المعالجة له بسبب أثره المعروف في تلطيف الحلق، والكركم والزنجبيل والثوم وأوراق الجوافة والمضمضة بالماء المالح والعرقسوس. هذا خلاص المرض. كان وياكم الدكتور مصطفى الحسيني من قناة الدكتور مصطفى الحسيني DRMHKBTN. هذا السعال الجاف. أتمنى منكم تشتركون بقناتي، تفعلون زر اللايك وتكومنت، وتفعلون تضغطون اشتراك، وتفعلون زر الجرس. وشكرا.